قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. السلام عليكم صبايا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. أول شي خلونا نبلش بالصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الصلاة على النبي هي أجمل دعوة وأحلى بداية لأي كلام. يا رب يجعل أوقاتكم عامرة بالذكر والصلاة ويكتب لكم السعادة وين ما كنتوا. وهلأ صبايا بدي أطلب منكم إذا كنتوا جداد على القناة ما تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله. شوفوا لي هلا اجى من الحلاق، الله يحميه ابوس قلبه، جوش قد انبسطت عليه. هي اول حلاقه بحلق له اياها، ابوس قلبك انا. وين راحوا الشعرات؟ وين راحوا زوالفك امي؟ ابوس قلبك انا والبابا كمان. هي اول حلاقه لعموره. خليلي انا، بتعرف احمد توقعته يبكي، قال عم بقول لي احمد ما بكي ابدا. ما بكي ولا عذبك؟ لا لا ابدا، برك هيك ويضحك يتبسم من الحلاق. ابوس قلبه شقد مبسوطة عليه يا عمري انا. والله من بعد ما حممت عمورة غليت قهوة. تفضلوا صبايا. تفضل احمد. تسلم ايديك روحي. صحتين وهنا. عمورة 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 ضايج بده ينام اليوم، نعسان والله. والله متحمم لهيك هلا صار بده نومة، صح عموري؟ هلا بلعب شوي بعدها برجع بنام. اليوم مو فاق بكير رح عند الحلاق، لهيك ماله شبعان نوم. عمورة شوفوا شلون لسه ما لبسته اياها عباها مي. شوفوا شلون معصب مني. عمورة لعبي ماما لعبي يلا. ابوسها الايدين انا. هي لإلي، هي لإلي، هي لإلي، لإلي. خدها. هلا كمان في صبية علقت لي، كاتبت لي اللهم صل على النبي، كاتبت لي ما شاء الله عمورة cute، الله يحميه ويحفظ لك اياه يا رب. عن جد لما بيجيني هيك تعليقات حلوة شلون بدي اقول لكم، كتير كتير بفرح وبنبسط. الله يسلمك يا رب ويحفظك ويحفظ لك ولادك ويخلي لك اياهم يا رب، ويجبر بخاطركم وبخاطر كل صبية تعلق تعليق حلو مثله. هلا كمان في صبية معلقت لي بس سؤال، قلبي ما تفهميني غلط، ليش مو لابسة كفوف بفيديو السمك صبايا اللي نشرته قبل هذا؟ هلا أنا بوقتها كانوا خالصين من عندي الكفوف على الحظ، وأنا أكره ما عندي إنه شلون بدي أقول لكم أشتغل بالأكل وما عندي كفوف. إيه وسبحان الله على الحظ كانوا خالصين من عندي. إيه ونسيانة أقول له لأحمد إنه يجيب لي، لهيك إنه ما كنت لابسة يعني كفوف بالفيديو السمك. بس أنا بكره الزفر، إنه أحط إيدي هيك بشي زفر وإنه مالي لابسة كفوف، بس هيك حبيت أوضح يعني. شوفوا شلون بنبسط بس ياكل. عمورة بتحبي الزبيب؟ روحي. صحة مامي، صحة عمورة. يا عمري أنا. صفقي عمورة، عمورة صفقي مامي. جاي عم يضرب لي ايدي بده التليفون. يا عمري أنا. نعست؟ لا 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 نعست، صار لازم ننام. هلا طلعنا على البازار اليوم، طلعنا وقت متأخر لأن المطر الله يبعث الخير ما شاء الله، المطر اليوم كبس. هلا لهديت لهيك طلعنا بوقت متأخر، جينا على البازار لازمنا شوية أغراض بدنا ناخدها ونرجع على البيت. هلا بدي اخذ فريز لماسة لاني من قبل ما اطلع قالت لي ماما بدي فريز. ماسة كمان طلبت مني جانورة مكبوس، جيت اخذ لها. شوفوا لي صبايا صاروا يكبسوا قتة مثلنا كمان. ما شاء الله مخللاتهم شكلها بتشهي. بدي آخذ زهرة كمان. Kilo 20 TL değil mi? 50 liralık yapıyorum. Yok 2 kilo yeter fazla. بدي آخذ كليان بس بدي أقليهم قلي هالمرة، لأن هذيك المرة سويتهم بلحمة الأولاد ما حبوه. وأخيرا شفت ليمون بلدي، بدي آخذ ليمون بلدي لأني هذاك عم بمرمر. شوفوا لي صبايا على هالكوسة، شد عندهم ما شاء الله هيك انه خضرة وفواكه شكلها غريب. عن جد؟ عم بيقول لي احمد طعمته طيبة. مرة جربت صبايا كوسة اخضر انا، بس ما هيك مدعبلين مثل الكوسة يعني اللي بنطبخه بس لونه اخضر. هذا اول مرة بشوفه. ضل بدنا موز، عم نطلع على موز ما عم نشوف. بدي اخذ يوسفي كمان، بدنا ناخذ موز كمان. شوفوا صبايا البصل الاحمر هذا الابيض. عم بقول لي احمد هذا بيجي كتير حد الاحمر. بدي اخذ قلوبات كمان، اخذت كليان قلوب. ناخذ حلو تركي، احمد مشتهي عليه، هذا كتير بحبه. في منه جوز وفستق هذا. هلا صبايا الحلو عندهم طيب بس كتير فيه قطر. عشاء وصينا على كبة مشوية وكبابة مشوية. واحد الله خير. هاي عشانا لليوم، تفضلوا صبايا. اليوم لهلا مالي فطرانة يا شجوانة، قلت هيك بصور لكم تصوير سريع، بصور ماسة. ماسة هاي ليلاس، سلموا ماما. مرحبا. خلي لي هالقلب أنا. يلا كلوا عمري. أعطيني صحن أحمد لعمر. تفضلي. تسلموا. هلا عمورة بس بحب هاي اللحمة. هلا ببرد له إياها سخنة. قطع لي شقفة. أبوسك أنا عم بستنى. تسلموا. عمورة كلي مامي. صحة روحي، صحة روحي، روحي امسكي الصحن مشان ما تشر ماما. يا عمري أنا. صحة لولو. قلبك ماما. ماما سخنة. ايه روحي استنيها لتبرد وبعدها كلي. هناكل معنا. صحة روحي. قلبك. تفضلوا صبايا. ما شاء الله عنده الكبة كتير طيبة. أنا ما بعملها كبة مشوية لأني ما عندي محل أشوية، لهيك أنا بجيبها جاهزة. وعن جد كبته ما شاء الله، حتى محله كتير نظيف، كتير متقن عن جد. أنا كتير إنه هيك من وقت ما أحمد جرب أكله ما عاد غيرته. هلا هون صبايا عملت بالوزة، بس ما رح أنزل لكم طريقتها بهذا الفيديو، بنزلكم إياه بالفيديو اللي بعده. شوفوا لي ما شاء الله هاللون والطعمة بتشهي صبايا. هلا هاي صبايا طريقتها بثلاث مكونات بس، كتير سهلة وفيها فيتامينات للأطفال وبنفس الوقت سريعة، يعني ربع ساعة جهزت معي. إن شاء الله بتستنوني في الفيديو الجاي بنزلكم طريقتها، لأن هذا الفيديو إنه صار طويل شوي منشان إنه ما تملوا. هلا صبايا بعد ما خلصت البالوزة حطيتها بالبراد، قلت أصور لكم مشترياتي لليوم لأني ما صورت لكم إياهم وأنا عم بشتريهم، لأني كتير كنت تعبانة وبنفس الوقت إنه شلون بدي أقلكم برد، الجو كتير بارد وأنا اللبس اللي بلبسه إنه رقيق شوي، لهيك قلت هلا بقى بصور لكم إياهم. هلا هون جبت corn flakes للبنات، هاي الشاي اللي أنا بستعمله ليبتون. وجبت صبايا هذا الدواء الجلاي بستعمله أنا من البيم. هلا أنا فتلته لأني عم بيعكس هو. هاي الماركة اللي أنا بستعمله صبايا. وهذا صبايا الكلور أنا بستعمله للجلي، هذا من البيم أنا باخده وريحته بالنعناع كتير كويس كمان. وجبت هذا كمان معطر الغسيل والشامبو، هذا دايما عم بصور لكم إياه. اشتريت هذا العيران كمان. هلا هذا كلياتنا ما بنحسن بلاه، بس اكتر شي عمورة وماسة بيشربوا منه. وهاي الكولا صبايا صورت لكم اياها قبل هلا، هاي من البيم. وهون جبت عصير. هلا عندي الاولاد منهم بحبوا هذا بالدراق ومنهم هذا الاناناس. اي جبت الاثنين انا. كمان هذا العصير من البيم انا بجيبه، وهذا المايونيز صبايا من البيم كمان، وباخذ هاي الجبنة كمان من البيم. هاي ماركتها، هاي اسمها، هاي كمان طيبة. وهذا الكرواسون صبايا كمان جبته لماسة، ماسة أكتر شي بتاكله هذا بالشوكولا. وجبت هاي الشوكولا كمان من البيم، هاي ماسة بتحبها. هلا هذا الحليب صبايا أنا عم بجيب لهم إياه للأولاد للمدرسة ولماسة للروضة. هذا بالفريز. وهون جبت بالموز كمان. أعطيني الشوكولا أحمد. وهذا صبايا بالشوكولا. هيك إنه بغيروا مشان ما يملوا، كل يوم بياخدوا إنه شي. وجبت كمان حليب سادة إنه بدون شي، يعني بدون نكهة. وجبت هذا البسكوت صبايا بدي أعمل فيه سوكسي كمان. وجبت صبايا هاي الزبدة، هاي أنا بستعملها من البيم. هلأ هاي للحلويات وللأكل يعني بنستعملها كمان، كتير طيبة صبايا هاي، جربوها، هاي اسمها. وجبت هاي الكرتونة الاندومي. هلأ أنا بجيبها بالكرتونة لأني ما بحب إنه شلون بدي أقلكن أجيب هيك بالوحدة وأنقطع منها. هلأ أنا ما بستعملها دايما، بس بقول إنه هيك أحسن، على طول بكون إنه في عندي. وكمان صبايا جبت هذا ورق الزبدة. هلا هذا أنا ما بحسن بلاه أبدا، بجيبه بالمتر، في متر صبايا وفي بالوحدة، تمام. هلا هذا بالوحدة وبجيب بالمتر، الاثنين أنا بيلزموني وما بحسن بلاهن. وبس هيك صبايا كانوا مشترياتي لليوم. ان شاء الله تكونوا هيك حبيتوا انه المشتريات وشلون بدي اقول لكم انه استفدتوا منهم. هلا دايما انا عم بصور لكم الماركات اللي انا بستعملها اكثر شيء واللي معتمدتها الي زمان. وبس هيك صبايا. هلا بقى بدي اضبضبهم كلهم واساوي قهوة بقى ونقعد نشرب قهوة على رواق. اليوم والله كتير تعبت. وهلا غليت القهوة والبالوزة بردت معنا. هلا بده يذوقها احمد يعطيني رأيه. هلا هو بحب الرز بحليب اكتر صح؟ بس هاي انه الاولاد بيحبوها وليلاس اكتر شي صار لاش قد عم بتنق عليها. وهلا سبحان الله لتيسرت معي وعملتها. تفضل احمد. انا بدي اشرب اول شي قهوة لاني راسي، يسلموا ايديك، راسي كتير صار يوجعني. وهلا كلكم اكيد بدكم تسالوني ليش راسك بوجع كتير. هلا صبايا انا عندي شقيقة، عندي دواء باخده، اذا ما اخدته راسي كتير بضل بيوجعني. شوفوا لي على شكل القهوة شهي. وهي البالوزة هلا هاي قلت لكم بالفيديو اللي بعد هاد ان شاء الله بدي انزلكم طريقتها. دوق احمد البالوزة لشوف بدها تعجبك. وين معلقتك؟ تفضل. يسلم. ان شاء الله الف صحة وهنا. دوق اعطيني رأيك بصراحة، ما بدي تجاملني. طيبة يسلموا ايديك. صحتين وهنا. عن جد طيبة. الرز بحليب انه بتحبه انت اكثر؟ هلا كل واحد شي، الرز بحليب طيب وهي طيبة. هاي قوامة صبايا، لا كتير طيبة. هلا هي انه اكلة طيبة يعني، بس هي على فكرة ما بتتاكل مع القهوة، بس انا حطيتها هيك مو انه صورتها، ايه قلت اورجيكم اياها. هلا عم نشرب القهوة وعم نتابع الفيديو. هذا فيديو السمك اللي نزلت لكم اياه، حضرتوه صبايا؟ عجبتكم التتبيلة ولا لا؟ يلا تعالوا دوقوا ماما، دوقي يا لولو اعطيني رأيك. يا عليش قد إلها مشتهيتها، وسبحان الله قلت لكم انه كانت هيك انه ما عم تتيسر معي. ما عم تشاوري عقلك تاكلي ولا لا صح؟ عم تشاوري عقلك؟ عندي ماسة ياي عن جد كتير مجننتني بأكلها. دوقيها بدي اشوف بدك تحبيها. يلا عم بصورك انا ها. طيبة لولو؟ عن جد طيبة؟ صحة روحي. وانتي ماسة حبيتيها؟ شوفوا لي وش ماسة، حبيتيها ماسة؟ سلام ايديكي ماما. صحة روحي. ماسة بتضحك ياي، اي شي ما بتحبه بتاكله احيانا مجاملة يعني. بتحب الرز بحليب. صحة روحي كلي. ماسة بتحب الرز بحليب، طالعة على ابوها، صح ماسة؟ خلاص تكرمي بدي اعمل لك رز بحليب. ولهون صبايا بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. إذا حبيتوا الفيديو وتسليتوا معي لليوم لا تنسوا تدعموني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله. بحبكن كتير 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 صبايا، بشوفكن في فيديو جديد. سلام صبايا، بأمان الله.